السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله جيت نتقاسم معكم مي فون دو تان ونعطيكم رايي في شاك فون دو تان. avant de commencer la vidéo, avant d'acheter un fond de teint il faut تعرفوا le type de la peau تاعكم. كاين des gens اللي عندهم une peau sèche وكاين اللي عندهم une peau normale à mixte, normale à sèche وكاين اللي عندهم une peau grasse. avant d'acheter un fond de teint يليقكم تعرفوا le type de la peau تاعكم. وحاجة الزوجة il faut choisir le fond de teint على حساب la couleur de la peau. غير un petit peu plus clair, ما تدوش un degré très clair على la peau تاعكم. donc on commence tout de suite. غادي نبارطاجي معكم لي فون دو تان تاعي اللي راهم عندي ورايي فيهم. كاين دي فون دو تان بتي بري، كاين دي فون دو تان بلو شير، ودوك نقول لكم كل واحد وكي داير. donc avant de commencer je précise بلي la peau تاعي elle est normale à mixte. في الصيف تولي plus mixte. la zone هي الجبهة والنيف هاد لا زون اللي في الوسط تبدا تبري في لا موتي لا جورني فان جورني تبدا تبري. وفي الشتاء تولي نورمال. دونك غادي نبارطاجي معكم لي فون دو تان تاعي ونعطيكم رايي فيهم. دونك كوم بروميير فون دو تان عندنا لا مارك نوت. فون دو تان تاع لا مارك نوت انا عندي في ماتيفينغ اكستريم. كاين واحد اخر ديتوكس. هذاك ديتوكس سي بور لا بو سيش. هذا ماتيفينغ اكستريم سي بور لا بو غراس. اس بي اف 15 وقايه ضد الشمس ولا الحراره 15. وعندي في لاتنت 03 بيج. هذا اللي فيه افون مي يخرج. انا صافي 2 ans ملي راني نشري فيه لو بلوس عاده ان بلوس دو 2 ans 3 ans ولا مي يخرج كان يدير غير 1000 دينار. هي فابريكي اون الجيري. هذا سي لا مارك نوت. مي شافوه باللي داروا له لا بوبليسيتي وكلشي بداو يشروه لا بلوبار وتمشى لهم. دونك ولا 1800 تلقوه 1850. même هو خرج فيه كونترفاسون. attention les filles. donc هذا il est bien. كما قلت لكم انا نديره في لا جورني كاع ابار في الصيف بدا يزيد لي في لا زون تاع في النيف في الجبهه يبدا يزيد شويه. مي il est couvrant يخبي كاع لي imperfections لي boutons و il tient toute la journée presque. les filles كاين هذا تاع بيوفي. هذا faites attention كاين pour la peau sèche et pour la peau mixte à grasse. انا تاعي اللي شريته pour la peau mixte à grasse. دا كاسبين يشد 12 heures. SPF 20. كاسبين il est couvrant. fond de teint couvrant تاع بيوفي. la marque بيوفي تلقوها تنباع مع la marque فلورمار. هذا il est moins cher تلقوها 1000 دينار. انا عندي فلات تانت 55 اس ا. هذا تاني كي اكسلون لي في. هذا شريته غير دارنييرمون. هو لو دارني اللي شريته في لي فون دو تان تاعي. شريته دارنييرمون. كنت ندير افون نوت هكاك وكان يزيد لي لا زون تي. هذه لا زون تاع النيف والجبهه في الصيف. هذا الى اكسلون. باغ كونطخ كنت نديره هذا ما يتنحاش يقعد لي كاع لا جورني. عجبني بلوس كو نوت. عطوني رايكم لي في اللي جرباته ولا تقول لي. على باليش انا خرج لي على لابو تاعي. ميم لا تنت خرجت لي لا تنت تاعي وي لي موان شير. نوت راه يدير 1800 كيما قلت لكم ولا بلوس. افون كان يدير مخرج كان عاد 1000. هذا يلي نوفو اما دارولاش بوبليسيتي وغلاوها علينا. دونك هذا يلي اكسلون. après pour les fonds de teint toujours هذا كيكو سكين تون fond de teint SPF 15. هذا il est un peu léger. هذا جاي خفيف. جاي pour la peau normale. même la peau sèche نجم ديره. il n'est pas très très couvrant comme POV ou la Note ou les autres. mais il est bien. il hydrate la peau. يرطب لكم la peau تاعكم.
هذا ملي تكون عندي خرجه خفيفه ولا ما بغيتش ندير حاجه ندير هذا. عندي في لاتانت سي دبليو بيج وارم بيج 30. شريته هذا لي في سا ديبون تلقوها 2800 حتى ل 3000. انا شريته كان بروموسيون كان ع 1500. وي لي بيان. توجور نكملو مع لي فون دو تان بتي بري. كاين هذا انفايبل لوريال. هذا انفايبل لوريال هذا لو بلو كوفرون توتال كوفر. هذا شريت لا تنت 20 سنت جاتني ان بو بلو كلير على لابو تاعي. il est très très couvrant. هذا جاني ثقيل على لابو تاعي. شريته وما استعملتهش بزاف. هذا شريته سانك 1800. هذا سي بور لا بو تري غراس. كاين نوتر فون دو تان اللي شريته وتاني استعملته تري بو. كاين هذا تاع ميك اب ريفولوشن. هذا ميك اب ريفولوشن يجي sous forme de stick. دوروا هكا forme de stick. هذا يلي مي ديروه يجيكم غاية على لابو تاعكم من بعد يزيت au cours de la journée. il est couvrant. اللي عندهم لابو ساش انورمال يخرج عليكم لي في هذا يزيت au cours de la journée. il est couvrant. يدرك لي بوطون يدرك على كل شيء. il n'est pas très cher. شريته je pense شريته à 1200 1100 ما ديباس با. عندي في لاتنت F7 وتانيك في لاتنت غلط نورمالمون ندي F8. هذا جاني ان بو بلو كلير على لابو تاعي. انا ما نبغيش لي فون دو تان يبانو بلو كلير. لي في يديروا ان فون دو تان ان بو بلو كلير لابو تاعكم تولي يولي عندكم ان تان غريزاتر مايل غري. دو بريفيرونس يليق تخيروا لو فون دو تان على حساب لابو تاعكم. وكاين استوس فان فيديو نقولها لكم كي ديروا تعرفوا الفون دو تان تاعكم اسكو يلي بيج ou est-ce qu'il est rosé. donc كاين une base غادي نديرها في les occasions. une base pour le teint تاع كيكو. هذه elle est excellente les filles. هذه elle est excellente. اللي عندهم لي ريد اللي عندهم لي بتي ريد. انا ما عنديش لي ريد مي elle est excellente. تجبد الوجه ليفت لابو. مي تستعملوها سورتو في لي اوكازيون. نديرها انا توجور في لا زونتي ولا بيريود تاع الصيف. نديرها في نيفي وجبهتي باش لو فون دو تان يشد لي كتر. هذه تلقوها شريتها 2000. هذه ميم لو بري تاعها في ليترونجي elle coûte 20 euros. دونك لقيتها 2000. لقيتها عند فارماسي بوزيان. شريتها بريسك اوكازيون ماشي اوكازيون جديده ان بري ريزونابل. لقيتها ان بري مليح. après on passe au fond de teint les un peu plus cher. كاين هذا تاع Estée Lauder. هذا عندي لا تنت ساند 1W2. هذا لي في pour les occasions. هذا اكسلون. ميم اللي عندهم بودجي مليح تنجموا ديروه. il est couvrant. la couvrance elle est moyenne je dirais. donc نوريكم un autre plus couvrant mais il tient toute la journée. تاع عرقو ما يروحش ما يخليش لي تراس في الفولاغ ما يخليش كاتبين لونغ تونو. دايرين فيه SPF 10 stay in place makeup. هذا double wear de Estée Lauder. هذا il est excellent. انا لقيته عند فارماسي بوزيان. شريته عن بري دو 4000. كاين اللي يبيعوه بلو شير يوصل حتى 9000. انا تلقيته عنده ان بري ميم هذيك لا باس تاع كيكو شريتها من عنده ان بري ريزونال. دي فوا تلقوا عنده لي برودوي اوريجينو تلقوهم ان تري بون بري. دونك هذا لي في اللي شريته ما تندمش عليه بور لي اوكازيون
il est excellent. Ou je pense qu'il convient à la peau normale, même la peau un peu sèche. Il est excellent. ماشي هذاك اللي ناشف ولا ثقيل ولا. وكما قلت لكم il tient toute la journée. Le deuxième fond de teint pour les occasions à un prix un peu plus cher. هذا Make Up Forever Ultra HD. هذا les filles la coiffeuse maquillait لي بيه le jour du mariage تاعي. شد لي كاع لا جورني كاع لا جورني انا درت في النهار شد لي كاع لا جورني من الصباح حتى هذا لي في بور لي فيت بور كاتبين فيه ultra HD même pour les photos. في التصاوير تبان لابو تاعكم ليس يعطي ان ايفي تاع على لابو. il est excellent. انا نهار اللي درته لي لا كوافوس في العرس تاعي دونك موراها ديريكتومون شريته. وهذا سي بور لي اوكازيون il est couvrant par rapport Estée Lauder il est couvrant. هذا شريته من باج دو فونت اون لين كاينه واحده تجيب لي برودوي من ليترونجي بعتها لي ان بري انا بروحي خلعت ريزونابل تري ريزونابل بعتها لي 2500 وي الكوت بلو شير. دونك لي في هاد هما لي فون دو تان اللي تقاسمتهم معاكم اللي راهم عندي بور لو مومون. توجور خيروا لا تانت تاعكم في لي فون دو تان ما تدوش ان فون دو تان تري تري كلير كي ديروا تعرفوا لا كولور تاع الفون دو تان يخرج على لابو تاعكم. مي تشوفوا العروق تاع كاين اللي عندها مي تشوفي العروق تاع تحت لابو تاعك لا شتيهم جايين بلو لا شتيهم جايين بلو. دونك عندك اون بو تخيري لي بو كلير دونك تخيري لي فون دو تان اللي جايين غوزي. لا شتي العروق تحت لابو تاعك جايين فيغ دونك لابو تاعك الي مات اون بو تخيروا لي فون دو تان بيج. دونك كيما قلت لكم لا بانوا لكم العروق مايلين الفيولي بلو فيولي دونك لابو تاعكم الي كلير تخيروا لي فون دو تان اللي مايلين الغوزي كاين بيج غوزي كاين دونك تخيروا هادو لي فون دو تان اللي مايلين الغوزي. لا كانت لابو تاعكم تشوفوا العروق اترافير لابو تشوفوهم مايلين الفيغ دونك لابو تاعكم الي مات تخيروا لي كولور اللي مايلين البيج بيج ساند هي كوم صابل هادو على حسب الدوغري تاع لابو على حسب لا كولور تاع لابو تاعكم. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في بغيت نبارطاجي معكم لي فون دو تان تاوعي ورايي فيهم. قسمت معكم لي فون دو تان ا بتي بري و لي فون دو تان تاع لي زوكازيون. كاين لي في تاني كليبرو يديروا دي بيبي كريم اللي يكونوا خفاف على لابو. انا جي يوتيليزي البيبي كريم اللي استعملت تاع غارني هذيك التوب تاعها اللي جاي طويل هذيك مليحه عجبتني واحد لا بيريود كنت نستعملها غير هي خفيفه على لابو. هذيك باغ كونطخ هذيك لي توب تاعها صغير هذيك وجاي عريض هذيك سي بور لا بو سيش مزيته شويه. ميم جي يوتيليزي لا كيما كنت نقول لكم البنات ميم جي يوتيليزي لا بيبي كريم تاع ايف روشي جاتني شويه مزيته على لابو تاعي ما قديش نكملها. دونك جو بونس بيبي كريم تاع ايف روشي بور لا بو سيش. هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في بغيت نبارطاجي معكم لي فون دو تان تاوعي ونعطيكم رايي في شاك فون دو تان. بالك كاش وحده تبغي تشري ان فون دو تان ولا تدي برايي ولا ينفعها الفيديو. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم لي في ان شاء الله نتلاقوا فيديو جديده. ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه وديروا لايك لا فيديو اللي عجبتكم. السلام عليكم.